وسيكليت هاد البيرغولا ديال الكالفا بالاعمده والركائز، راه ال parasol ما كافي، الحال بدا كيسخن تبارك الله، باش نبقاو ناكلو هنا في الضليله. المهم ما فهمني، ملي كنت جبتها العام اللي فات شاركت معاك هاد التجربة في محتوى، كانت راكبه عند واحد السيدة كبيرة في السن، بدلاتها بوحده جديده، عيطات ليا باش مشيت خويت ليها الدنيا. المهم اللي بغى يعرف تفاصيل اكثر يرجع للمحتوى. منين شارجيتها بقى فيا الشك على انها ناقصها شي حاجة اللي الا ما لقيتهاش راه نصنعها بيدي. هاد البيرغولا اللي هزيت راه الشبيهة ديال هادي، غير اللون لا. الثمن ديالها داير فوق من 3300، تاهل نستغلها على الاقل 5 سنوات، فيها من la déchetterie ولا من l'usine اللي غيدوبها. انا منين ستوكيتها هنا راه كنت عارف باذن الله راه غادي يوصل هذا النهار. كنت هضرت لي الشيبانيه complet، عاد جا نهارو. وهادو هو الاعمدة ديال البيرغولا، كتجيب البلاتينا inclus كاع في الرجل ديالها، جوج traversants، جوج solides. هاد ال partie هادي هي اللي خاصنا نرونفورسيوها، وكانت قالتها لي مسكينه، قالت لي راه في واحد ال partie خاصها ترونفورسي. هادي مع هادو تريت كلشي هنايا كيف كتشوف. الا شاط شي وحده، ها les solives، ها les jambes de force، هادو غادي يكونوا des raccords، هادو les traversants. دارنا ربي المعيشة مع شي ناس، والله العظيم حتى فاش كتبغي تعطي شي حاجة كتعطيها كاملة مكموله. انت شوف، سبحان الله العلي العظيم، حتى بالنسبة للفيسات، les raccords، les clous، les rondelles، يعني لقات الصبر، d'accord، لقات الصبر باش جمعت كلشي هادشي في بواطه. يا الله، ها انت فهمي اللي راه كاع ما كتلاحظش اصلا، قال راه كيهز حتى الريدوات، يعني هاد السكاك اللي فيه هي خاصة اصلا للريدوات. ستة ديال la charpente ديال السقف، ستة عندهم تقاده وحده، وهاد الجوج هما اللي كيتواصلوا مع ال solives. الطوالات كيجيو هنايا والقصارات هما اللي كيجيو هنا. باش عرفتها؟ حيت هادو كتشد مع هادي وهي اللي كتجي direct لهاد ال solive. هادي ما فيهاش، باش نشوف لداخل. ها هي، voilà، يا البط ما يزهق المثل عزيزي. نجي لهنا، ها هي، نرجعوها غير بهاد الطريقه. ها انت فهمي لي، ها هاد القبة كيفاش كتجي. اجي غادي نعسو البوطوات باش نجيبو هادي directement مع هادو، هادي directement هنايا. نفس الشيء لهاد الجهة. حتى الاخر وغادي نزير كلشي. جهة اخرى نسيت ما ركبت هادو هما الاولين، حتى لاحظت هاد القضية هادي ملي شفت هادي راكبه هنا، عاد باش فهمت على انه خاصني حتى نركب هادي عاد باش نركب هادي، و sinon ما غاديش يشيط ليا اتساع اصلا فين غادي نزيرها. هاد الشيبوره هادي ها انت، هذا خاصو يجي هنا. اخبارك بلا الكبيرة راه هي البنت والصغيرة راه هي الام. سلالة الدجاج اركو كيكونوا غير صغار، وهذيك بدين تكوبلات مع كوكو اللي هو من Leghorn تبارك الله، ولات من السلالة ديال الدجاج اللي هو كبير الحجم. نكملوا غادي نزيروا البراغي كاملين. يلا. انت فهمي، اجي صاحبي اللي عاونتيني، اجي يلاه سير لبلاصتك، تنحتاجك المرة الجاية. اجي دابا انت. هادي voilà هنا. انت فهمني، ها ال pergola وقفات. تنساش تقول لي كيف جات. باش نتاكدوا من هادشي واش فعلا وسخ، غنحيدو كامل غير بشوية الماء وال produit، عاد نسقفها. وعندي الخيرات كثيره، بولونات والفيسات، اما نصبغهم نبدلهم بوحدين ديال l'inox، ونجيب زاوية ندخلها لداخل، فيها جوج ديال الريفي، حيد هذا وتفيسا هنا.